في قلب الأطلس الصغير، حيث تمتد الجبال الوعرة وتتناثر القرى الأمازيغية بين الوديان، تقوم مدينة تالوين كجوهرة زراعية فريدة ارتبط اسمها عبر التاريخ بأغلى توابل العالم، الزعفران. هنا لا يقاس الزمن بالساعات بل بالمواسم، ولا تقاس الثروة بالمال بل بخيوط حمراء دقيقة تحمل عبق الأرض وصبر الإنسان. في هذه الرحلة الجوية نحلق بعدسة الدرون فوق تالوين لنروي حكاية مدينة تشكلت حول الزراعة، وعاشت في توازن مع الجبل، وصنعت لنفسها هوية عالمية من قلب الطبيعة. تقع تالوين في وسط المغرب ضمن إقليم تارودانت، في مجال جبلي ينتمي إلى الأطلس الصغير. تحيط بها جبال قاسية التضاريس وأودية موسمية وسهول صغيرة استغلها السكان عبر قرون للزراعة المعيشية. مناخها شبه قاري، بارد شتاء معتدل صيفا، ما جعلها مناسبة لزراعة نباتات نادرة، وعلى رأسها الزعفران. من السماء تبدو تالوين كفسفساء طبيعية، حقول صغيرة متدرجة، قرى متناثرة، مسارات جبلية، وأفق مفتوح يعكس صلابة المكان وهدوءه في آن واحد. نشأت تالوين كقرية زراعية أمازيغية، اعتمد سكانها على العمل الجماعي وتقاسم الموارد المائية عبر السواقي التقليدية. اللغة الأمازيغية والعادات المحلية وأنماط العيش البسيطة ما زالت حاضرة بقوة في الحياة اليومية للمدينة. العمارة تقليدية، بيوت طينية متقاربة تحمي ساكنيها من البرد والحر وتنسجم مع لون الجبل. تعرف تالوين بلقب عاصمة الزعفران في المغرب، حيث تنتج النسبة الأكبر من الزعفران المغربي. هذه النبتة النادرة تحتاج إلى ظروف دقيقة، تربة خاصة، مياه محدودة، ويد بشرية صبورة. عملية الجني تتم يدوياً في فصل الخريف عند شروق الشمس، حيث تقطف الأزهار واحدة واحدة، ثم تستخرج منها خيوط الزعفران بعناية كبيرة. هذا العمل يتطلب ساعات طويلة، لكنه يمنح المدينة منتجاً عالمياً يصدر إلى الخارج، ويعد من أجود أنواع الزعفران في العالم. تحتضن تالوين سنوياً مهرجان الزعفران، الذي يحتفي بالمنتوج المحلي ويجمع الفلاحين والزوار في فضاء ثقافي يعكس هوية المنطقة. أصبحت المدينة وجهة للسياحة القروية والبيئية، حيث يقصدها الزوار لاكتشاف الحقول الجبلية، نمط العيش التقليدي، المنتوجات المحلية، وهدوء الطبيعة بعيداً عن صخب المدن الكبرى. من خلال لقطات الدرون يظهر هذا البعد السياحي بوضوح: طرق جبلية، ضيعات صغيرة، فضاءات مفتوحة، وحياة تسير بإيقاع طبيعي بطيء. ومع ابتعاد عدسة الدرون تدريجياً عن تالوين تتجلى الصورة كاملة: مدينة جبلية صامدة صنعت من الزعفران هوية، ومن الصبر قيمة، ومن الأرض قصة نجاح هادئة. تالوين ليست مجرد مدينة فلاحية، بل نموذج مغربي للتوازن بين الإنسان والطبيعة، وبين العمل التقليدي والانفتاح العالمي. إذا أعجبكم هذا الفيديو لا تنسوا دعمه بالإعجاب والاشتراك في القناة ومشاركته مع الأصدقاء والعائلة، لأن جمال المغرب لا يختصر في السواحل والمدن الكبرى فقط، بل يمتد أيضاً إلى القرى الجبلية التي تصنع كنوزها بصمت. قبل أن تغادروا هذا الفيديو أود أن أشارككم معلومة مهمة: أكثر من 80% من المشاهدين الذين يشاهدون مقاطع القناة ليسوا مشتركين بعد. إذا أعجبكم هذا النوع من المحتوى أدعوكم بكل حب إلى الاشتراك في القناة ودعم هذا المشروع الذي يهدف إلى تغطية مدن وقرى المغرب من السماء، رحلة بعد رحلة ومدينة بعد أخرى. فهدفنا هو تقديم صورة جوية راقية وجميلة عن المغرب، بلد التنوع والجمال من شماله إلى جنوبه. دعمكم بالاشتراك والمشاركة هو سر الاستمرار والتطور، فكونوا جزءاً من هذه الرحلة الجميلة حول المغرب.